الجزائرية تشوفهم في اسطنبول ياكلوا في رمضان ومع الاتراك ومع السوريين ومع العراقيين، وتاع متزوجين بالسوريين وعراقيين، يموتوا للسوريين طلالبه يخدموا عليهم، هي تخدم عليه، هي تحرث عليه، ويبغوا السوريين تجيب الاقامة، تجيب الفيزا سياحية، تتزوج مع سوري بلا شروط بلا فاتحة بلا مهر بلا والو. يموتوا على التحرر، يموتوا على الدياثه. كاين جزائريات ومغربيات، ما فهمتش علاه، انا ما عيت نفهم في العالم علاه، ما فهمتش، ما صدتش علاه. و jamais شفت انا عراقية ولا سورية ولا مصرية متزوجة مع جزائري ولا مغربي، ما فهمتش، بيت نفهم ما فهمتش علاه. خوتي نحكيو على الجزائريات والمغربيات اللي عايشين هنايا. Bon العربيات اللي عايشين هنا واش يديروا، واش يخدموا كذايا. Bon خوتي كالعادة حنا ما نجمعوش كامل، ما نحكيوش على بنات الناس كامل باش ما نجمعوش، نحكيو على نسبه كبيرة اللي راهي هنايا في تركيا، جزائريات وكذا اللي عايشين هنا في تركيا. خوتي bon ماشي نوسخو بنات بلادنا ولا، mais bon خدمتهم باينة، plus 18 la plupart اللي هنايا يخدموا خدمة ما تشرفش. Déjà بلا ما نحكي، بلا ما نوصل لكم message بطريقة واحدة اخرى خوتي، انت طفله اللي خلوها والديها، طفله صغيرة اللي خلوها والديها تجي لهنا لتركيا تعيش وحدها وتخدم وحدها هكذايا، واش راح تخدم وكيف راح تعيش؟ حنا رجال هنايا ونخدموا n'importe quelle حاجة، ما نتشرطوش، وجاتنا صعيبة المعيشة هنا في الترك وماشي سهلة، و forcé بزاف، travail forcé بزاف وما تساعدكش beaucoup de choses. Bon المعيشة رخيصة في الماكلة واللبسه رخيصة، بصح ما دير بها والو هنايا في تركيا. C'est pour ça الناس تصيب 500,000 واحد في العام يهاجر من تركيا اليونان، يريسكي كذا باش يكمل طريقه. انت عم بالك الناس هادو كامل ما يخموش، تما تركيا مليحة فيها l'affaire وهما يهاجروا هكذاك. ديرها في راسك، خدم راسك تفهمها. Bon باش ما نخرجوش من ال sujet خوتي، تاعنا البنات هادو، بنات بلادنا هادو اللي ما يجوا لهنايا حشمونا خوتي، ولا غير حشمونا من التالي حشمونا. تجي لهنا تخدم bon ربي يسهل عليها، راهي libre هي خدمتها ربي يسهل واش تخدم، mais شغل ما تشرفش البلاد كامل، ويعرفوها بلي جزائرية وسخونه كامل هنايا خوتي، وسخونه. يخدموا كاع في les cabarets، يخدموا كاع، يخدموا راقدين، يخدموا بالرقاد، يخدموا الليل، و الا من رحم ربك. حاجة قليله تصيب وحده زعما جات بقرايتها هنايا وحابة تخدم بقرايتها بال niveau تاعها وكذايا وتحوس على poste شباب، malgré تكون بقرايتها بال niveau تاعها يستغلوها هنايا، parce que الاتراك ولاد القاف والسوريين ولاد القاف والعرب اللي هنا كامل ولاد القاف خوتي. هذه من التالي باش تفهم، كي تجي لهنا ما دير confiance حتى واحد. نزيد لكم حاجة انا اللي ما فهمتهاش، الجزائرية كي تجي لهنايا تدخل لتركيا هنايا مخلوعه بالسوري، ما فهمتش هنايا علاه مخلوعه بالسوري ومخلوعه بالتركي، وحسبتهم شغل هما ملايكة ولا ما على باليش، وتبريفيريهم على ولاد بلادها، شغل تبريفيري التركي والسوري والعربي وكذايا. المهم تبريفيريهم على ولد بلادها في كل شيء، حتى وصلت للزواج تحب واحد سوري ولا. انا bon اللي يشوفوا الفيديو هذا نوصل لكم message باللي ما كاش كيما l'Algérien، ما كاش كيما الجزائري. هذه كي تنفض العرب كامل ما تصيبش واحد كيما الجزائري. حنا خير منهم في بزاف صوالح، وبلا ما نشكروا رواحنا وبلا ما نطلعوا علامنا، وتعرفوا العقلية خاوتي. حنا النيف، عندنا النيف والرجله ونغيروا على لسانا و beaucoup de choses، ماشي كيما هما. المهم انت كي تجي لهنا تمدي روحك للسوري ولا للتركي، التركي يتزوج بك، فهمت انايا؟ يجوا لهنا لتركيا طامعين في الزواج بالسوري ولا بالتركي، التركي ما يشوفش فيك، هذه وحده. التركي يدي بنت بلادو يلعب بيك وكذايا. شحال من جزائرية خاوتي بعثت لي وكذايا في فيسبوك، حكات لي l'histoire تاعها، كاين mille cas هكذا خوتي، والله غير mille cas. تعرف واحد تركي وزعما يطيح لها الارض على حساب هضرتها، تقول لك جاني من الباب الواسع، امنتو درت فيه confiance كذايا، ومن بعد يشبع منها ويرميها. والسوري كيف كيف. هادو ديريها مليح في بالك، اللي راهم يشوفوا الفيديو هذا ديريها مليح في بالك باللي ما كاش اللي يرفدك من غير وليد بلادك، d'accord؟ حنا اللي نغيروا على لسانا ونغيروا على بلادنا ونغيروا على العلام. التركي ولا السوري يشبع منك ويرميك، هي ال social. Message هذا لل social bien sûr، مانيش نحكي على بنات بلادي اللي هم في البلاد وعايشين مع والديهم وخاوتهم وكذايا، هذوك. الله يحفظهم. واللي راهم هنا موسخين يهضروا بالجزائر، يرحم بابا كي ديري صوالح معك واحد منا تسهري وتباتي وديريهم كاع، قولي له انا من ليبيا ولا مانيش عارف، قولي له، قولي كاش بلاد، ما تقوليش جزائر برك. وسختينا وسختي البلاد. Essentiel ال message ان شاء الله يكون وصل. وخوتي كاين بزاف كلام ما نقدرش نقولو في فيديو هكا، parce que كاين فاميليا يشوفوا les vidéos et tout، وعيب.